السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا مجددا. وكمتابعة لصحيح الامتحان الوطني دورة 2009 العادية فيما يخص المسألة. إذا كنا وقفنا في الفيديو السابق عند السؤال 5 ألف، كنا انتهينا من السؤال 4 باء اللي هو كان عندنا مقارب النائل. إذا 5 ألف لنتحقق من أن مهما يكون إكس ينتمي إلى R، إكسبونسيال إكس ناقص 3 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 تساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 عامل جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2. إذا هنا التحقق لدينا باش نتحققو من المشروع هذا. إذا لدينا جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 عامل جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 يساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس في جذر مربع إكسبونسيال إكس يساوي إكسبونسيال إكس. جذر مربع إكسبونسيال إكس في ناقص 2 هي ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 في جذر مربع إكسبونسيال إكس، إذا هي ناقص جذر مربع إكسبونسيال إكس، وناقص 2 في ناقص 1 تساوي 2. إذا تساوي إكسبونسيال إكس، وهنا ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 3 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2. هادشي اللي مطلوب منه. يساوي باء أدرس إشارة كل من جذر مربع إكسبونسيال ناقص 2 و هاد التعميم. إذا السؤال باء أولا نبداو بالشطر الأول ديالو، لندرس إشارة جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2. إذا نضع جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 يساوي 0. جذر مربع إكسبونسيال إكس يساوي 2. غنرفعو الكل أس 2. ولا عندنا إكسبونسيال إكس يساوي 4، بالتالي إكس غتساوي لن 4. دخلت لن إكسبونسيال إكس هي إكس و لن 4 هي لن 4. إذا خصنا نعرف دابا بالنسبة لهنا ملي تيكون عندي إكس أكبر من لن 4 كيفاش داير الإشارة ديال هذا، وملي كيكون عندي إكس أصغر من لن 4 كيفاش كيكون الإشارة ديال هذا. فقط ندرس غير واحد فيهم. إذا كان إكس أصغر من أو يساوي لن 4 إكسبونسيال إكس أصغر من أو يساوي إكسبونسيال إن 4 هي 4. جذر مربع إكسبونسيال إكس أصغر من أو يساوي جذر مربع 4 هو 2. إذا جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 أصغر من أو يساوي 0 مهما يكون إكس أصغر من إلى 4. وبالتالي ملي غيكون عندي إكس أكبر من أو يساوي إلى 4 غيكون عندي جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 أكبر من أو يساوي 0. إذا ناقص من النهاية زائد من النهاية. هنا إكس وهنا لن 4. إذا هنا جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 هنا موجب وهنا سالب. هذه هي درجة الإشارة. ثم طلبوا منا لندرس إشارة جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 عامل جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 لكل إكس من R. شوف لكل إكس من R. نعم، هاد جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 كانت عندنا هي الإشارة ديال الدالة المشتقة اللي درسناها قبل، وجذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2 ها هي باقي عندنا. إذا مباشرة جدول الإشارة ناقص من النهاية. كان عندنا هنا كتنعدم في 0 وهذه كتنعدم في 4. إذا 0 إلى 4 زائد ما لا نهاية. غادي يكون عندنا 3 خانات. جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1
جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2. وهنا جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 عامل جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2. هنا جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 كتعنف في 0 وهذه كتعنف إلى 4. إذا هنا كنعاود نأكد هنايا هذا كان عندنا في جدول الإشارة جدول التغيرات الإشارة ديال الدالة المشتقة. هنا زائد زائد ناقص وهنا زائد ها هو باقي عندنا ناقص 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 في ناقص إذا هو زائد وهنا ناقص وهنا زائد. هذه هي الإشارة ديال جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 1 عامل جذر مربع إكسبونسيال إكس ناقص 2. بصح تسموها هنا جيم لنستنتج أن لنستنتج أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال 0 إلى 4 هما حددوا مجال معين 0 إلى 4 إكسبونسيال إكس ناقص 3 أو ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس. نعم هنا أي لنستنتج هنا باش نقارن واحد المتفاوتة نستعمل الفرق. هنا ممكن نستعمل الفرق. لنستنتج أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال 0 إلى 4 إكسبونسيال إكس هذا ملي غنرجع هنا غيولي ناقص. إذا غتولي هنا ناقص 3 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي 0. إذا حسب السؤال السابق حنا عندنا هاد إكسبونسيال إكس ناقص 3 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 راه هي هاد الجذع. وهاد الجذع في المجال 0 إلى 4 سالب. مهما يكون إكس ينتمي إلى 0 إلى 4 إكسبونسيال إكس ناقص 3 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي 0. قلت هنايا حسب جدول الإشارة. إذا إكسبونسيال إكس ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس. نعم إذا هذا بسيط. نتلاقى من السؤال السابق. السؤال الموالي دال لنبين أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال 0 إلى 4 إف لإكس أصغر من أو يساوي إكس. إذا دائما حسب هنا السؤال السابق مرة أخرى حسب السؤال جبناه. إذا حسب لدينا حسب السؤال السابق إكسبونسيال إكس أو مهما يكون أكد عليها مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال 0 إلى 4
إكسبونسيال إكس ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس. ونذكرونا بأن الدالة اف إكس كتساوي جوج ln إكسبونسيال إكس ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2. إذا أول شي هنايا ندخلو ln، غادي ندخل ln ومن بعد نضرب في جوج ندير مرة واحدة. إذا هنا 2 ln إكسبونسيال إكس ناقص 2 جذر مربع إكسبونسيال إكس زائد 2 أصغر من أو يساوي 2 ln جذر مربع إكسبونسيال إكس. قلت أنا دخلت ln الطرفين معا عاد ضربت في جوج. إذا 2 ln جذر مربع إكسبونسيال إكس هادي راهي ln هنا 2 ln إكسبونسيال اللي هي اف إكس، لأن اف لإكس أصغر من أو يساوي ln جذر مربع إكسبونسيال إكس أس 2. بالتالي اف لإكس أصغر من أو يساوي جذر مربع إكسبونسيال إكس أس 2 هي إكسبونسيال إكس، والln ديال إكسبونسيال إكس هي إكس. نعم بينت هذا السؤال هذا. السؤال الموالي هو أنشئ المنحنى السي. نقبل أن للمنحنى السي نقطتي انعطاف أفصل إحداهما أصغر من ناقص واحد وأفصل الأخرى أكبر من 2، تحديدهما غير مطلوب. إذا نتمنى هادشي يكون واضح. هذا سهل جدا. نحسبوها باش نرسمو الشكل. سادسا إنشاء الشكل. نسمو معلم متعامل منظم. هنا إي 2 3 4 هكذا، جي 2 3 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 4 هكذا، ناقص 1 ناقص 2. إذا اللي لاحظ الفيديو السابق كنا هندير واحد الشكل مبسط انطلاقا من الدراسة ديال الدالة. ملي كنبدا كنحطو هذه فوق الوسط، وقينا بأن إكغيك يساوي ln 4، إكغيك يساوي ln 4، هذا لقيناه مقالب أفقي. و ln 4 طوها لينا هما في الامتحان، قالوا لنا بأنها كتساوي تقريبا 1.4. إذا هنايا 1.5 1.4 تقريبا هنا. مكتوب فوق منه إكغيك تساوي ln 4. حتى اللي كيوجد كاع مشكل في إنشاء الشكل الأقرب عليه حط هاد المقالبات اللي كاين عنده. كاين عندنا أيضا مقالب مائل مستقيم دلتا إكغيك يساوي 2 إكس. لهنا كناخد بعض النقط يكونوا بساط وما يكونوش يعطوني يكونوا كبار بزاف. إذا إكس إكغيك الصورة ديال صفر كنعوض هنا 2 في صفر صفر، نعوض بواحد 2 والصورة ديال 2 4، لأن بجوار بيس الانفيني منحاولش ناخد كاع النقط السالبة. إذا صورة صفر هي صفر، صورة واحد 2
صورة 1 2 صورة 2 4 نعم. هنا لو كانت ألوان مغايرة خنعطيو ألوان مغايرة. هذا إكغيك تساوي 2 إكس مستقيم دلتا. وكان عندنا في جدول التغيرات الصورة ديال صفر هي صفر، هذا كيلعب دور مماس. الصورة ديال صفر إذا جدول التغيرات كان عندنا هنا تناقصية حتى صفر وتزايدية صفر حتى بلس انفيني. هنا قلنا عندنا نقطتين عطاف، الأفصل ديال الأولى أصغر من ناقص واحد والأفصل ديال الثانية أكبر من اثنان. إذا تقريبا يعني بالنسبة لهاد النقط ديال العطاف ماشي غادي قاع يعني غيحكرولنا عليهم بزاف. هو دالة تناقصية، ها هي تقريبا نقطة العطاف. وهنا كيتم إنشاء الشكل السقف. إذا نتمنى يكون هادشي هذا واضح. هنا خصنا نمشي مع المقارب تقريبا بهذا الشكل. نتمنى هادشي هذا يكون واضح. هاد الأسئلة اللي بقات لنا بالنسبة للجزء الأول من الدالة، إن شاء الله في الفيديو القادم نكملوا التتمة ديال التمرين اللي هو جزء كيتعلق بالمتسلسل مع الدالة، وهذا مهم جدا. إلى اللقاء.